meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنة 1943 معظم ضباط الجيش الألماني بدأوا يشكون في قدرة أدولف هتلر على الانتصار، خصوصا الخسائر التي تكبدها الجيش الألماني في الجبهة الشرقية، خاصة منذ هزيمة في ستالينغراد بسبب سوء إدارة أدولف هتلر للمعركة والتدخل المتكرر في القرارات العسكرية وإعطاء أوامر لا يمكن تطبيقها على أرض الميدان. وهذا ما سماه سونتزو في كتابه فن الحرب بإعاقة الجيش، أي عندما يصدر الحاكم أوامر بالصمود جاهلا حقيقة أن الجيش غير قادر على إطاعة الأمر. هنا كان لابد من التخلص من أدولف هتلر، ليس أدولف هتلر فحسب بل النظام النازي ككل. بعض الجنرالات مستائين من قرارات وعجرفة وغرور هتلر، لكن ما كان يقدروا يديروا حتى شي حاجة. علاش؟ لأن كبار الجيش وكبار الحزب كانوا متراقبين بشدة من المخابرات، مستائين لكن ما يقدروا يديروا حتى شي حاجة. هنا بعض المسؤولين بداو كيتكلموا على أدولف هتلر بسوء، وهذا الأمر ما كانش يقدر يتجرأ عليه شي واحد قبل 1943. وفي سنة 1941 كان الجنرال ميجور هينين فون تريسكو كيخطط كيف يغتال أدولف هتلر، خصوصا أنه كان مصر على اغتيال أدولف هتلر منذ تولي الأخير للسلطة. وبما أن تريسكو كان في الجبهة الشرقية أي بعيدا عن أعين المخابرات وقوات SS والجستابو، لقي بيئة خصبة، خصوصا على أن الضباط الميدانيين في الجبهة الشرقية كانوا مستائين من قرارات أدولف هتلر. وفي يوليو سنة 1941 استقبل الجنرال فون تريسكو ضابطا من الأركان العامة اسمه كلاوس فون شتافنبرغ، بطل هذه القصة. كان شتافنبرغ قبل 1943 مؤيد لأدولف هتلر، لكن بعد سماعه لأخبار القتل الجماعي لليهود والغجر على يد القوات الشرطة السرية غضب شتافنبرغ، خصوصا أنه مسيحي متدين. هنا قرر شتافنبرغ على أنه يتخلص من أدولف هتلر. هذا ليس واجب أخلاقي فحسب، بل اعتبره واجب ديني. مما زاد من غضب شتافنبرغ بعد ذلك هو عدم سماح أدولف هتلر للجيش السادس بقيادة فريدريك باولوس من الانسحاب من ستالينغراد، كل هذا من أجل سمعة هتلر. فأبيد الجيش السادس بين قتيل وأسير. كل هذه الأمور زادت من حماسة ورغبة شتافنبرغ من التخلص من أدولف هتلر. ازداد امتعاض شتافنبرغ، فتم نقله إلى شمال إفريقيا في تونس تحت قيادة الفيلد مارشال إيروين رومل سنة 1943 بعد الإصابة الشديدة لكلاوس فون شتافنبرغ في شمال إفريقيا، والتي فقد على إثرها يده اليمنى وعينه اليسرى، ونقل لإكمال العلاج في ألمانيا. أثناء التواجد ديالو في المستشفى ازدادت رغبة شتافنبرغ في الانتقام من هتلر. بعد علاجه استلم شتافنبرغ منصب قائد الأركان الجيش العامة في بندلرشتراسي. وفي أغسطس سنة 1943 ناقش شتافنبرغ الخطة مع الجنرال فون تريسكو لإعداد خطة عملية فالكري. عملية فالكري ما كانتش خطة فقط لقتل هتلر، بل شملت إزاحة كل رموز النظام السابق واستبداله بنظام جديد. كان من المقرر على أنه يكون الجنرال لودفيج بيك رئيسا للدولة خلفا لأدولف هتلر. أما المستشار فهو الدكتور كارل فريدريك كوردلر خلفا لأدولف هتلر. بالمناسبة في ألمانيا النازية كان هتلر رئيسا لألمانيا ومستشارا لها. أما فون تريسكو شريك شتافنبرغ فسيصبح رئيسا لجميع الأجهزة الأمنية والمخابرات خلفا لهاينريتش هيملر. أما الجنرال إريك هوبنر سيصبح وزير الحرب خلفا لهتلر. أدولف هتلر كان شد جميع المناصب الحساسة في الدولة الألمانية، رئاسة الدولة والمستشارية ووزارة الحرب. أما شتافنبرغ مخطط عملية فالكري كان من المقرر على أنه يكون وزير للخارجية. أما ألبرت شبير
فخطط المتآمرون بإبقائه في منصبه كوزير للتسليح نظرا لمجهوداته الجبارة في صناعة السلاح. كل هذا التخطيط كان يقدر يتضرب في الزيرو. علاش؟ لان اصلا شتاوفنبرغ اللي غادي يقتل ادولف هتلر ما كانش عنده صلاحيه انه يتلاقى مع ادولف هتلر، فهنا كان لابد على ان شتاوفنبرغ تكون عنده صلاحيه لملاقاة ادولف هتلر، فتم تعيينه رئيسا لاركان الجنرال فروم. هنا ولات عنده صلاحيه انه يتلاقى مع ادولف هتلر. هذه المؤامره كانت مدروسه للغايه، ولقيت ايضا تعاطف من كبار المارشالات والجنرالات في المانيا النازيه، بل أن بعض الضباط بدأوا كيشكوا في قدرة أدولف هتلر العقلية. المارشال إروين رومل علم بالخطة ودعمها، لكنه أصر على اغتيال كل من هاينريتش هيملر رئيس جميع الأجهزة الأمنية السرية والعنانية والمخابرات، وأيضا اغتيال هيرمان فيلهلم دورينغ مارشال سلاح الجو الألماني وخليفة أدولف هتلر. حتى الجنرال قائد مدينة برلين شارك في الخطة فون هاسي، والذي كلف باعتقال وزير الدعاية جوزيف جوبز. بعد المحاولات المتكررة تم الاتفاق على أن المتفجرات تكون متفجرات إنجليزية وماشي فرنسية. علاش؟ لأن الصمامات المنصهرة ما كتصدرش أصوات عكس الفرنسية. أما مساعد شتاوفنبرغ القنابل البريطانية تم وضعها في الحقيبة. لحد الآن كل شيء واجد، لكن عرين الذئب مكان إقامة أدولف هتلر في بروسيا الشرقية كان شديد الحراسة، وبه 3 أحزمة أمنية. في منطقة الفورر المكان الذي يلتقي هتلر كبار جنرالاته ومكان الخرائط كان شديد الحراسة. في 14 من يوليو 1944 حاول كلاوس فون شتاوفنبرغ زرع القنابل، لكنه منع لأن المارشال غورينغ وهيملر لم يكونا حاضرين في الاجتماع. في اليوم 20 من يوليو 1944 وصل شتاوفنبرغ من برلين عبر الطائرة إلى وكر الذئب وجلس لتناول الفطور. بعد الساعة 11 صباحا ذهب مع مساعده الملازم فون هافتن إلى المقر المارشال فيلهلم كايتل استعدادا لملاقاة أدولف هتلر. تلقى كايتل خبر على أن اللقاء يكون في 12 صباحا، وما يكونش في الغرفة الإسمنتية، يكون في الغرفة الخشبية. هنا غضب شتاوفنبرغ. علاش؟ لأن تفعيل المتفجرات في الغرف الإسمنتية كيكون عنده الدمار أكبر، أما إذا تم تفعيل المتفجرات في الغرفة الخشبية الآثار ديال الدمار كيكون أقل، وربما ما يموتش أدولف هتلر. طلب شتاوفنبرغ من المارشال كايتل بأن يبدل قميصه المتسخ، فأرسل شتاوفنبرغ إلى غرفة الاستراحة. هنا فعل شتاوفنبرغ القنبلة الأولى ولم يفعل الثانية، لأن المارشال كايتل كان كيتسناه وفقد الصبر ديالو. طلب شتاوفنبرغ بأن يجلس بالقرب من هتلر نظرا لأن سمعه ضعيف. دخل شتاوفنبرغ إلى الغرفة، لقي الاجتماع قد بدأ، وأن هتلر بدأ في الاستماع إلى الجنرال أدولف هوسنجر صديق تريسكو والجنرال الوحيد الذي يعرف الخطة. كان كيتواجد في الغرفة أيضا الجنرال ألفريد يودل. بعد ذلك وضع شتاوفنبرغ الحقيبة قرب هتلر وخرج من الغرفة. بعد دقائق انفجرت القنبلة. هرب شتاوفنبرغ من الحلقة الأمنية المشددة، لكن قائد وكر الذئب أمر بالإغلاق الكلي، فتم إيقاف شتاوفنبرغ في نقطة التفتيش الأخيرة. راسل شتاوفنبرغ النقيب المسؤول عن وكر الذئب والذي تناول معه الفطور في نفس اليوم، فأعطى له الإذن بالخروج من وكر الذئب. لكن الجنرال فون جيبيل المسؤول عن الاتصالات داخل وكر الذئب، والذي كان دوره هو قطع الاتصالات لكي لا تصل الأخبار إلى برلين، لاحظ بأن هناك إشاعة بأن هتلر حي. هنا قرر الجنرال أوربريخت تأجيل عملية فالتري. بعدما وصل كلاوس فون شتاوفنبرغ إلى برلين وجد أن كل شيء اتفقوا عليه لم ينفذ. رفض الجنرال فروم تفعيل خطة عملية فالتري لأنه اتصل بالمارشال فيلهلم كايتل وأخبره كايتل بأن أدولف هتلر مصاب لكنه حي. أصدر فروم أوامره باعتقال المتآمرين، لكن شتاوفنبرغ اعتقله وبدأ بتفعيل الخطة بنفسه. أما في باريس فكل شيء سار حسب الخطة. اعتقل المسؤولون عن المخابرات والجستابو، لكن المارشال غلاك الذي كان قائد الجيش في فرنسا كان كيعرف بالخطة، لكنه لم يتخذ قراره بعد. ظل مترددا، لكن
بعد ما سمع المارشال جلاك بأن أدولف هتلر حي رفض المساعدة وقال: أيها السادة، لا أستطيع ما دام الخنزير حيا. انتحر هذا الأخير بعد شهر واحد. فشلت المؤامرة وخاطب هتلر الشعب عبر المذياع. بعد ذلك استقبل هتلر موسوليني وأراه حطام الغرفة. كان هتلر قد أصيب في يده اليمنى وفقد سمعه تماما في أذنه اليسرى. تدخلت الشرطة السرية وأطلق الجنرال فروم. هذا الأخير اعتقل كلاوس فون شتاوفنبرغ ومساعديه وأعدموا في نفس اليوم لأن الجنرال فروم كان متورط أيضا. خاف من محاكمة عسكرية، خاف لا يفضحوا كلاوس فون شتاوفنبرغ بأنه متورط أيضا. أعدم كلاوس فون شتاوفنبرغ على أضواء السيارات، وقبل إعدامه صاح شتاوفنبرغ: فلتعيش ألمانيا مقدسة. بعد هذه المحاولة بدأ هتلر في تطهير الجيش من الضباط الغير المتعاونين. هذه المحاولة لم تضعف النظام النازي بل زادته تماسكا، فأصبح الجميع يطيع أوامر هتلر سواء رضي أم لم يرضى. أما أعداء المؤامرة الآخرين فحكم عليهم القاضي النازي المتعصب رونالد فرايزلر بالإعدام بعد أن أهانهم إهانات شديدة أمام الملأ. حاربت ألمانيا بعد عملية فالكري 10 أشهر، وكانت النتيجة هي انهزام ألمانيا انهزام تام وانتحار أدولف هتلر. إلى هنا كينتهي هذا الفيديو. كنتمنى ينال الإعجاب ديالكم، وما تنسوش الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة مع تفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا. دمتم بأمان الله وحفظه. إلى اللقاء. شكرا لكم.